إذا تصفحت يوما يا بنفسجتي هذا الكتاب الذي لا يشبه الكتب، تباركي بحروفي، كل فاصلة كتبتها عنك يوما أصبحت أدبا. كتبت بالضوء عن عينيك، هل أحد سواي بالضوء عن عينيك قد كتب؟ وكنت مجهولة حتى أتيت أنا، أرمي على صدرك الأفلاك والشهبا. أنا بانفعالاتي وأخيلتي، تراب نهديك قد حولته ذهبا.